يعني الدولة تشوف ديك المسكين، ما تشوفش ديك التاجر. الناس تعيد، ضروري تعيد، هذه السنة هذه. وصلات وشحال وصلت، فهمتي؟ فما بالك بالحواله شحال تجبروا. ضروري خصو يكون، وهاد الدولة خصهم يعملوا معنا شي حال ويشوفوا مع الدرويش. تعداو علينا بزاف، والله العظيم الا تعداو علينا، حيت كلشي دابا غالي. الى هاد العيد، لا، العيد راه هذا راه فريضه، وخصنا نديو قربان الله وماشي يسلغي العيد. اللي كيقول العيد خصو يتسلغى، واش هذا العرض خالصو ولا العرض خصو باش يلغيه؟ لا، ما يمكنش. العيد ضروري خصو يكون، وهاد الدولة خصهم يعملوا معنا شي حال ويشوفوا مع الدرويش ويعملوا الحال لهادشي هذا، فهمتي؟ هادشي اللي، اما العيد ما يمكنش يتسلغى مره. الرساله: تساقي الله في الدرويش، تساقي الله في الدرويش، وراه كاينه يوم القيامه، راه غنتحاسبوا على هادشي كامل. اخي اخنوش، طلق راسك معانا، راه الدرويش راه فوق الشوايه، محلتون هادي، محلتون هادي، محلتون كرا، محلتون مصروف، وراه شحال يبقى صابر؟ يا صابر صابر، في الاخر بنادم معايا يطرطق. راه خصهم يعملوا الحال للدرويش، راه بنادم حتى العطا مخلص فيه صراحه. هذاك الشيء اللي كتشوف داير السوق كيفاش عامل، بنادم ما يقدرش يشري دابا، كيتفاكي مع بصال وما تيش عاد يشري اخر كسوه ولا يشري الشال ولا يشري. اما الناحية ديال العيد، العيد ضروري خصو يكون، هما خصو يعملوا الحال للدرويش، يشوفهم، يديهم شي داعم، يجيهم شي لعبه هيدا، يديهم الدرويش شي دعم يعاونوه، فهمتي؟ هذه هي الهضرة اللي نقول لهم: اتقي الله في الدرويش، اتقي الله في الدرويش، راه بنادم حتى العطا متخلص فيه. هادشي اللي كاين. السلام عليكم. بالنسبة للعيد، كاين الناس اللي قادرة تشري العيد وكاين الناس اللي ما قادراش تشري العيد. كاين الانسان اللي مستانس كيعيد ملي كان رخا، دابا الامور كلشي غالي، يعني الكرا، الماء والضوء، المصروف ديال العواول باش يعيش الاسرة كاملة وما عندوش الفلوس. يعني الدولة تشوف ديك المسكين، ما تشوفش ديك التاجر، عنده يعيد، ما عندوش ما يقدرش يعيد. يعني الا كان شي مساهمة من الدولة تعاون، تشوف ديك الدرويش اللي محقوب وتعاونوا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا يكلف الله نفسا الا وسعها، باش تسلف وتكلف وتشري الحولي تقول انا شريت، داكشي كامل ما كاينش. عندك شري، ما عندك شي قل الحمد لله. يعني الا كليتي وما شافك حتى واحد عاد تشبع، كليتي وشافوك الناس ما عاد تشبعش. السلام عليكم. خويا السلام عليكم بعدا، وتحية للطاقم ديالكم، المهم اللي كيقدم هذا البرنامج هذا. المهم اخويا راه ما يمكنش، راه يعني باش يتلغى العيد راه ما كاين والو. يعني العام كامل دابا حنا ما شفنا والدينا، خصنا نمشيو نعيدوا معاهم ان شاء الله. وبالنسبة للعيد راه ما خصوش يتلغى اخويا، حيتاش خصنا نشوفوا احبابنا ونعيدوا معاهم. وبالنسبة وخصنا نوصلوا واحد ال message للمسؤولين، المسؤولين راه معدين علينا بزاف اخويا، الصراحة الله تعداو علينا بزاف، والله العظيم الا تعداو علينا، حيتاش كلشي دابا غالي. كتمشي كتحط غير يدك غير في كيلو البطاطا ولا كيلو المطيشه، كدير غير جوج حوايج كتلقاهم ب 20 درهم. ودا كي غدير باش توفر؟ كي غيدير الدرويش يوفر باش يعيد ولا شي حاجة؟ يعني خص المسؤولين يديروا شي حل في هذا العيد الاضحى ان شاء الله، يخفضوا شوية ديال، يخفضوا الاسعار، فهمتي؟ المهم هادشي اللي كاين اخويا، وكنتمنى ال message يوصل وصافي. راه الانسان راه تقهر، والله الا تقهر بالله، ما اش غنقول لك، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. وبالنسبة لنا ملي كاري اللي ما خدامش، دابا كتشوف دابا غير الموقف، غتمشي غير الموقف غتلقى بنادم كيتسنى نهار كامل، نهار كامل كيتسنى والو، ما خدمة ما كايناش، وبنادم مأزم، والغلا والاسعار كلشي مرتفع. لا اله الا الله محمد رسول الله وصافي. الله لا ياخذ الحق في اللي كان السبب، يعني وهادشي اللي كاين اخويا. ايوا خا واش نقول لك، هذا العام هذا بنادم قصح، يا عام الاول وبنادم قصح، الحولي غالي يا خور، كي ربح 3000 درهم الخاوه ما تقدوش، لا الحولي لا الزيت لا هادي العواول هكا راه هادي. يعني الحال اللي خصنا نهضروا مع الدولة، كنصرد هذا ال message هذا، يعملوا شي حل، يعملوا شي حل اخاين الدراوش ما عندهم باش يعيدوا، يخبوا الاثمنه وكذا، راه الدنيا بطيب الله خوتي الحبايب. والعيد راه نعيدوا، هذه السنة عندنا نعيدوها، واخا تعملوا اللي عملتوا نعيدوا نعيدوا. كنشوف اخاو كاين اللي قادر يعيد، كاين اللي ما قادرش يعيد، فهمتي؟ هي بصله شو شحال وصلت، فهمتي؟ فما بالك بالحواله شحال تجبروا. فهمتيني اخاوه؟ يعني اخاوه الله يعفو علينا من هذا البلاد السهل. فكرة ديال العيد اخاوه، اش غنقول لك؟ وربي ما كيخلي حتى شي واحد ضايع، فهمتي؟ كاين اللي يعيد، كاين اللي ما عندوش. واصلا العيد ماشي زعما مفروض علينا باش نعيدوا ضروري، يعني عندك راه تشري على قد الجهد ديالك. كان شي عندك تشري الحولي صغير ولا تعيد بالجداده ولا بالحمامه. المهم ربي ما كيضيع حتى شي واحد. وكنطلبوا من ديك اخنوش يعني كيزيد في الاسعار وكذا. البصله ولات شحال الذهب في السوق اصاحبي. البصله اللي عنده بصله دابا راه عنده كل شيء، فهمتي؟ اللي عندك بصله راه عندك كل شيء دابا. واش غنقولوا؟ الله يلطف بينا. سمعني اخاوه، العيد الكبير هي الازمه اخنوش جات في كلشي. حق الناس تعيد ضروري تعيد، هذه السنة هادي ما فيهاش، فهمتيني؟ راه بنادم كيعيد واخا بصل غالي دابا. بصل شحال نشريو؟ راه ما عرف شحال واصل دابا. من العيد الكبير يكون شحال 20 درهم.